واش الدراري كيدايرين لاباس؟ اليوم جبت لكم واحد التطبيق اللي هو مميز. هذا التطبيق كيمكنك باش تعرف الاسم ديال الاغنيه. كتكون جالس دي فوا وكدوز من داك شي اغنيه ما كتعرفش الاسم ديالها. هذا التطبيق هذا كيمكنك باش تعرف الاسم ديال الاغنيه. التطبيق متواجد في متجر بلاي ستور وبالمجان، سميتو شازام. بالفعل انا ديجا محمل التطبيق، غادي نديركو على اوفريغ وغادي نطلقوا شي اغنيه مثلا. ها هو لقى الاسم ديال الاغنيه. بالطبع الاغنيه يمكن لك تبارطاجيها مع عشرانك في واتساب، فيسبوك، جيميل، الهانغ اوت حتى هو. يمكن لك تسمع لها في اليوتيوب مثلا. كنعتذروا على الثقاله ديال الانترنت. صافي يمكن لك تمزك الديسك في يوتيوب. نعاود شي ديسك واحد اخر في التطبيق. مثلا هاد السيا التطبيق سهل جدا. انفو كتطلقلو شي ديسك كيلقى له السميه. صافي هادشي اللي كاين، وانا اشكركم احبابي في الله.